يلا انا طالع اهو. فتح لك بقى ايه الحمام ده كله. ماشي. ايه؟ لا ما هنبص كده وبعد كده نطلع، يعني هاخد نظرة كده. ايوه ده الروف. ده اسمه روف، يعني اسمه روف. ده الروف ده بيتكون من 3 شبابيك، وبيتكون من الفتحات ديت، والحمام يطلع منه. انتوا بتعملوا تحت هنا الزغاليل عشان الزغاليل ما لما تطير ما تحطش على الفوق على اي غيه دي. صح كده؟ الروف دي اسمها روف، ما يحطش على اي غيه الحمام ده. تمام. ماشي. تعود على الروف، تعود على الحطه دي، تعرف خلاص. اوعى يلا عمر خلينا فتح عشان يصور. خلينا نقف عند الباب هناك، خلينا نقف عند الباب عشان يطلعوا كلهم مره واحده. لا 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 ما تفتحش اللي انا اقول لك. هو عارف هو بيفتح ايه. تعالى هنا عشان اوعى خليك هنا، خليك ورا خالص، خليك ورا خالص. تعالى هنا يا عم. خليك ورا خالص. طلعوا كلهم، بس في شويه هنا محبسين. خايف ينزل. بس كده طلعوا كلهم. خلاص كده تمام. نطلع بقى نصورهم وهم بيطيروا كده. خدوا انا مش مركز بتاع الضوء عكس الميه، مش شايف انا الحمام، بس انا جايبه يعني في الكاميرا. الحلبة ده مقطر. ايوه ما رمي هي باينه بس انا مش شايفها، واخد بالك؟ بس ما بيسمعوش الصفارة لغاية هناك كده. شكرا مش هيسمعوك. خلاص خلاص هم يمشوا، يسيبوا اللي يسيبوه ويقعدوا كده. خلاص خلاص ايه بقى اللي رجعوا دول؟ رجعوا هيستنوهم هم جايين. بص دول مش هتشوفوا بس هيروحوا على عندهم، هتشوفهم هم معديين بس. بص بقى بعد بتاع الكهرباء انت مش هتشوفهم راحوا فين. هم هناك. لا هم باينين اهو، هم فيها شايفهم. بص ورا الجامع اهو يا عم باينين. انا اعرفك هيروحوا فين. ماشي. لا هيردوا بقى الكسرين مش علينا احنا. هيجيبهم علينا. في 4 اهو. ده ايه الفرق ده؟ بيري ده ولا ايه؟ فرد بيري ده لونه غريب قوي. ولا
باينين اهم هناك اهو. فانت مش هتشوفهم، بقول لك هم ماشيين على الفوق. هم بيحبوا يسرحوا هناك بص كده يا ليه؟ شعبان، انت هتبص لهم بقى كده بعد كده مش هتشوفهم. انا فاهم هم ماشيين على طول. انت مش هتشوفهم، هم من بعد الجامعه مش هتشوفهم راحوا فين؟ هم فينهم؟ بص هو الجامعه كده ماشيين على طول. انا ما تجيبهمش الكاميرا. لا انسى. ده كده لا شكرا، ده انا بعيني مش شايفه. ما تجيبهمش الكاميرا. واحلى حاجه كما شعبان اللي يتاخر يسيبوه ويمشي. ايوه ما يعرفوش حاجه. اربعه بس 4 سنين. دول هم مع اي حد. لا لا هم بيعرفوا بس. هم هيروحوا لهم دلوقتي، ممكن يروحوا لهم. هي دي الناس اللي ما بتيأس. الشباب تقدر تصفر لها وتيجي يمشي. لا والله كان صفر البدال صفر. صفر يا رب. الإمام راح وراك اهو. بس انت خلاص احنا مفيش. مش هتلاقيهم. خلاص كده. خد لك وقت بقى لما يرجعوا لك تاني. يحط على العمارة اهو. ومين ده بقى؟ هو برضه كان مستنينا ويروح مفتح. هو كله مستنيهم اه والله يفتح معانا ده هناك. طب هو مش مأكلهم باين عليه مش مأكلهم. ولا عاوزين ولا عاوزين يمشي. يا قد ايه؟